ولاية إليزي هذه الولاية التي تأسست إداريا العام 1984 تقع في الجنوب الشرقي للجزائر وتبعد عن العاصمة بحوالي 2000 كيلومتر بمساحة قدرها 284,618 كيلومتر مربع، أي ما يعادل 1/9 من مساحة الجزائر. تحدها ولاية ورقلة شمالا وتمنراست غربا وثلاث دول إفريقية من الشرق: تونس، ليبيا والنيجر. مدينة إليزي عرفت منذ نشأتها تطورات هامة من حيث النسبة السكانية وكذا النمو العمراني. مدينة إليزي بعدها كانت قبل 84 كانت تابعة لدائرة جانت، ولاية ورقلة، ثم أصبحت تابعة من بعد إلى دائرة عيناميناس، الدائرة الثانية. ومن هنا بعد هذه المراحل من خلال يعني تبعية المنطقة إلى ولاية ورقلة قبل التقسيم الإداري. أما بعد التقسيم الإداري أنشئت مدينة ولاية إليزي، وبما فيها دائرة جانت، دائرة عيناميناس، ودائرة إليزي نفسها مقر الولاية. الزائر لولاية إليزي وللوهلة الأولى يستطيع أن يكتشف سحر وجمال هذه المدينة التي تزخر بموروث مادي وثقافي يشكل ثروة طبيعية وحضارية من خلال الحظيرة الوطنية للتصل المصنفة في قائمة التراث العالمي لمنظمة اليونسكو. الحظيرة الوطنية التصل هذا المعلم السياحي الذي يتوفر على كل مقومات الجمال الساحر، تعتبر أحد المقاصد التي يزورها السياح الأجانب والمحليين. مديرية السياحة لولاية إليزي وبغرض تشجيع الاستثمار من جهة وزيادة عدد السياح من جهة أخرى تقدم العديد من المزايا لتشجيع الوكالات السياحية التي يصل عددها 37 وكالة تنشط كلها بالمنطقة ووفق استراتيجية خاصة. ولاية سياحية بالدرجة الأولى، قدراتها السياحية لا يمكن أن نحصرها في الكلمات، لأنها أولا هي تعتبر حظيرة مصنفة كتراث دولي على مستوى الدولي، وحظائر مصنفة على مستوى الوطني. وفي هذه الحظيرة يمكن جميع انواع من السياحه، جميع انواع كالسياحه الثقافيه، السياحه الدينيه، السياحه العلميه، سياحه التبادل، وهذا لما لها من تراث مادي وغير مادي من جهه، والطبيعه المختلفه، لان في نفس الولايه ان هناك جميع انواع السياحات والطبائع. لانه اولا عندنا في شمال الولايه كاين هناك سياحة أعمال، لأنها ولاية بترولية من الشمال، زيادة على القدرات البترولية هناك قدرات سياحية محضة، لأنه سياحة العرق الشرقي يمر عبر الولاية.
عندنا بعض شمال الولاية كل هناك يمكن تطوير سياحة الواحاتية، لأن كاين واحات كاين هناك عرق غربي، وما دامنا ما ندخلوا داخل الحظيرة كاين هناك اكتشافات وين تبدا حظيره تسيلي، وين عندك الرسومات، وين عندك النقوشات، وين عندك هذا التراث الطبيعي من جو الغير مادي. هناك انواع من الفنون الشعبيه، باش ما نقولوش يعني الفولكلور كما يقول هنا، الفنون الشعبيه المختلفه ومختلفه جدا. كاين هناك صناعه تقليديه، وكل هذه العوامل هو منتوج سياحي التي يمكن استغلاله وتسويقه والحفاظ عليه بصفة عامة. الوكالات السياحية من جانبها تعمل كلها من أجل إنجاح هذه الاستراتيجية الهادفة إلى جلب أكبر عدد ممكن من السياح، سواء الأجانب أو المحليين. وما تعمل من أجله وكالة مزران أفونتور لصاحبها أحمد زقري والناشطة في المجال منذ العام 1982 بعاصمة الولاية إليزي. في 82 بديت لاجونس نتاعي، ولقيت الدعم من جهة البلدية، دعموني بزاف، دعموني في التليجرام، على خاطر ما عندنا لا التليفون لا والو. هنايا لمست من جهه الدوله باللي حتى الدوله باغيه باللي المنطقه تكون معروفه. ما دعموني، البلديه دعمتني 82 83 84 كونا الولايه، من 84 ولا تتحسن دائما الامور والى اليوم هذا. مدينة جانت، هذه المدينة الساحرة التي تنام على تاريخ كبير بقصورها الضاربة في عمق التاريخ وواحاتها الخلابة ورسوماتها الحجرية الموروثة عن الجزائريين القدامى. أسوق الزيايق تسمع دوق. وبهدف التعريف على هذا الموروث أسست العديد من الوكالات على غرار وكالة تدرارت للسيد أحمد عبد القادر الذي بنى مخيما وفق الطراز المعماري القديم للمنطقة والمتوفر على كل الضروريات من أجل ضمان راحة السياح. والقرية السياحية هذه بنيتها في 2002 en 2002. بكري كنا نديروا شلابيتا، السواح نتاعنا ندوهم للديار بار مانك دو زوتيل في جان نسكنوا في الديار. ومن بعد جاتني فكرة هذه في المزرعة نتاعي، قلت نبني حاجة كيما الزرايب اللي زدنا فيهم بكري. من 1948 أنا زايد في الزريبة سكون أبل لا اون اوت تيب. هذيك لاتني ليدي نبني القرية نتاعي تيب زريبة. ودروك عندي الكاباسيتي دي 120 لي 120 سرير، والكاباسيتي نتاع دو سور دو كليونتيل. عندنا نتاع الشباب اللي راهم الصغار، نتاع الشباب اللي ساكادو التوريست اللي يجيب السيارة تاعهم بالموتو تاعهم، عندنا وين نسكنوهم. وعندنا لي شامبر افيك سويت، عندنا دي شامبر نتاع الشباب حتى الشامبر مينيستيريال. وعندنا لا ريستوراسيون كاباسيتي دو 350 كوفير. وعندنا بلاصه اللي نديروها الخيمه الكبيره اللي نديرو فيها لي ريفيون، نديروها لي غراند فيستيفيتي تدي جوسكا 500 بيرسون. باب الاستثمار إذن في مجال السياحة مفتوح لكل الراغبين لخوض هذه التجربة، وأكيد أنهم لن يندموا على هذا القرار، لأن الدولة الجزائرية بكل مؤسساتها تقدم مساعدات وامتيازات تؤدي حتما إلى النجاح. اولا باش نقولوا تقريبا كاينه اكثر من 37 وكاله سياحيه معتمده، وكلها تقوم بتسويق هذا المنتوج وبالترويج له. كاين هناك عمل ترقوي
تقوم به هذه الوكالات زيادة عن العمل الترقوي الذي تقوم به وزارة السياحة والصناعة التقليدية عن طريق الديوان الوطني للسياحة التي يشارك في جميع المهرجانات الدولية للتعريف بهذا المنتوج، ولو إنه معروف. استراتيجية الوزارة هي إعطاء دفع للسياحة الداخلية. القانون المالية الإضافي لسنة 2009 كان هناك 9 امتيازات التي أعطيت للراغبين في الاستثمار في السياحة، من بينها وصلت منح قطاع الأراضي حتى السعر الرمزي بالدينار الرمزي. إذن هذه كلها التي ستشجع إن شاء الله لإعطاء دفع لعجلة التنمية السياحية بالولاية. هادو القفف نتاع جانت الاصليين هادو نخدموهم في الجمعيه نتاعنا، يخدموهم البنات كما تشوف هذه راهي تخدم، ولكن احنا دخلنا فيها ابداعات كما القفه هذه دخلناها، وكما هذا اللي السيرفيس نتاع القهوه حتى هو دخلنا في الابداعات. وقاعد تقول منين نجيبوا المدى الاولي يعني؟ هذه نجيبوها من الجنه نحوها من النخله، من قلب النخله نحوها، ومن بعد نشيحوها كي تيبس نرجعوا مازال نبلوها ونخدموا بها هاد الحوايج. ماذا بينا الناس يشدوا في الصناعة التقليدية نتاعهم باش ما تمشيش الصناعة التقليدية هذه، لخاطر الإنسان يبدا يعيش بها هي. الصناعة التقليدية هي منتوج سياحي لا يستهان به، لأن يعني هي علاقة وطيدة ومرتبطة، أنه السائح لما يأتي لمكان معين هنا، والله احنا نهضروا على إيليزي، ماذا به يدي الذكرى اللي نجم يديها هي يديها باش يديها محلية، كي يدي حاجة مصنوعة محليا تبقى له ذكرى طول العمر. إذا كان هناك صندوق دعم الصناعة التقليدية على مستوى الوطن التي يدعم الحرفيين، ما يدعمهمش بالدراهم، قال لك ما تعلمنيش كيفاش ناكل تعطيني الحوته، علمني كيفاش نصيد هذه الحوته. اذا صندوق ترقيه الصناعه التقليديه يعطي الدعم للحرفيين على كآلات، ندعمك بالآلة اللي تخدم بها، نشري لك الآلة اللي تخدم بها، وربما عند بعض من المواد الأولية كاين مساعدات من هنا وهناك باش نرقوا هذه الصناعة التقليدية والوصول بهذا الحرفي إلى أولا يحسن معيشته ويوجد السوق المحلية السياحية للمنتوج المطلوب. من المرافق الهامة التي يتكئ عليها قطاع السياحة وحتى القطاعات الأخرى الفنادق التي بدأ الاهتمام بها من طرف الخواص كفندق بوناغا الواقع وسط مدينة إليزي. هذا الفندق المكون من 32 غرفة استطاع ومنذ فتحه في 2009 فك العزلة عن المنطقة، ونجاح هذا الهيكل راجع إلى فريقه الإداري وكذا الامتيازات والمساعدات التي تقدمها الدولة. الفندق هذا تبنى في 1982 وتفتح في 2009 صافي ديجا 3 سنين برك. لخاطر انايا باش تحوس على باش تفتح الفندق لازم لك رخصه استغلال الفندق اللي لازم يجيبها واحد متحصل على شهاده ليسونس او تقني سامي في الفندقه زائد 5 سنوات اكسبيريونس 5 ans ديكسبيريونس خبره. والفندق هذا فيه 32 شومبره 32 غرفه. لا كاباسيتي عندنا 32 شومبر، كاباسيتي دو لي عندك 58 بلاص، فيها غرف فرديه، غرف مزدوجه، غرف ثلاثيه، تبعيات
اللي هما لي سويت سويت جونيور. وعندنا فيها ثاني لا ريستوراسيون، نخدموا احنا لا ريستوراسيون غاسترونوميك اللي فيها، وعندنا ريستورون ديسبوز دو بون عندك 60 كوفار بار سيرفيس، وعندنا المطبخ، وعندنا قاعة الشاي والمقهى. نقدر نقول لك 50% من التعاملات تاعنا نتعاملوا مع الشركات، ومن بعد تبقى لنا نقدر نقول لك بلي 30% مع المهرجانات كيما هذا المهرجان المحلي، وكاين الاسابيع الثقافيه مع دار الثقافه. تبقى لنا 20% هذيك ما نقدر نقول لك مسافرين وعابري سبيل ولا كيفاش نقدروا نسموهم، كان ان صح التعبير، تاع المرسوم التنفيذي الاخر تاع 2009 الارتيكل 42 من المرسوم الرئاسي تاع الضرائب واش يسموه، هذاك ينقص على الفنادق والمطاعم السياحيه، عندهم لا تيفيا 7%. هذا هو يتم المساعده اللي دارتها الدوله. الاستثمار في مجال السياحة والخدمات لم يكن فقط في تأسيس الوكالات السياحية والفنادق، وإنما امتد إلى فتح مطاعم توفر الوجبات الشهية وتقدم خدمات راقية للزبون، وأيضا تعمل على خلق مناصب شغل لشباب الولاية. احنا رانا لهنا منذ 22 سنه وحنا نخدموا لهنا في هذا المجال تاع الاطعام، ورانا نمشيو ونتطوروا مع هذه الامورات اللي تسمى كما نقولوا تاع الاطعام اللي راهي لهنا في هذه الولايه، مع تطور الولايه ونطوروا معها، نقدموا خدمات افضل، وبالتالي يجيونا لي كليون من كل الناس اللي تجي منا ومنا، واللي رايحين جانت اللي هابطين عينا مناص هكذا. وكما يقول لك رانا تسمى في هذا المجال نقدموا خدمات افضل، ورانا نتعاملوا مع كل المديريات اللي راهي لهنا في هذه الولايه. وبالنسبه لهذا المطعم يمتاز بالنظافه تاعو كما بحسن الاستقبال وكلش. ونزيد نقدم لكم معلومه ان في هذا المطعم انه فزنا بجائزه احسن مطعم في هذه الولايه لسنه 2012. التسهيلات اللي يقدموها مثلا كي تجيب السلعه من هي بلي فاكتور هذوك تدفعهم وما ينقصوا الراتبيه، يعاونوك منا كذا امورات. نظرا لأهمية الاستثمار في النهوض بالاقتصاد الوطني والتنمية المحلية، فتحت على مستوى ولاية إليزي العديد من المؤسسات التي تضمن تقديم يد العون للمستثمرين وتشجعهم على تحقيق مشاريعهم المختلفة. ومن بين هذه المؤسسات الوكالة الوطنية لتطوير الاستثمار لوندي، التي توفر مزايا لأصحاب المشاريع في مختلف المراحل من الفكرة إلى التجسيد. احنا لازم يدير الدوسي معنا، يدير الدوسي عنده استمارة لعمرها، وحنا ماناش نحدوا، لازم يعني النشاط اللي يديرو ثاني لازم يكون قابل الاعانه تاع روندي باش يستفاد من المزايا هذو، باسكو كاين المرسوم التنفيذي 0708 كيحدد يعني النشاطات اللي ما تستفادش من المزايا تاع الدعم هذا. دونك الشرط الاساسي باش يجي يحط الدوسيه معنا هو كسب ريجستر كوميرس، سجل تجاري، لا كارت فيسكال اي لا كارت ديدونتيتي ولا une pièce d'identité quelque soit permis. وحنا نديروا له كل شيء على مستوى الفيشي، حتى ولو يسقسي باش واش من المزايا عندنا ممثل تاع نزربو يشوف باش يدير باغ اكزومبل في الارضيه، عنده ارضيه باش يدير بنايه، باش يبني في الارضيه تاعو بيرمي كونسترير. عندنا ممثل تاع مديريه التعمير والبناء اللي يجري له باش يخدموا له رخصه البناء في اقرب اوقات. على باليش الا عنده نشاط يعني قادر يلوث المحيط، ولا عندنا ممثل تاع البيئه هو اللي يجري له باش يجيبوا الرخص الاساسيه لتكوين الملف تاعو. دونك عندنا 10 ممثلين هنا، عندنا ممثلين تاع ريجستر كوميرس،
عندنا ممثل تاع لي زامبو، عندنا ممثل تاع لاكناس، ممثل تاع الكاسموس، عندنا ممثل تاع لانام. نهار يدخل في الاستغلال باش يركريتي الناس وباش يستفاد ثاني من بعض المزايا تاع الاخر، لازم يركريتي من عند لانام. كاين لانام قلنا لي زامبو، لانام كاين لا بيوش، كاين لا بي سي، وكاين لا دوان. هذا الشباك الوحيد للوندي فتح المجال واسعا لشباب الولاية وجنبهم عناء التنقل إلى ولاية ورقلة من أجل تقديم ملفاتهم التي أصبحت كلها تعالج في الإليزي. مركز التسيير من جانبه يقوم أيضا بعملية توجيه ومرافقة أصحاب أفكار المشاريع بغرض إنجازها، وهو يقوم بالعديد من الأنشطة الإعلامية بهدف التعريف به وكذا تشجيع الشباب خاصة على خوض تجربة الاستثمار في ولايتهم. مركز التسهيل هو عبارة عن مؤسسة عمومية ذات طابع إداري. المهام تاعها هي عملية توجيه ومرافقة حاملي المشاريع أو